مرحبا بكم في غابة كاسكات. المهم القضية زينة، كاين فين دوز نهارك، بغيتي تجي دوز نهارك. كاينين العائلات، كاينين اللعاب فين يتلعبوا الدراري الصغار، كاينين الطوابل فين تجلس تغدى، كاين بلاصة فين تشويد. ايوا راهي خصها واحد الشبعه ديال الماء باش تقاد القضية هنايا. هادشي سيدي دابا وقت الصيف، وقت الربيع غتزيان ان شاء الله. كيولا كامل هاد البلاصة هنا الربيع، الخضوريه، كاينين الكراسة فين يريحو، فين تقصي، كاينين العائلات، كاينين اللعاب فين يتلعبوا الدراري، يعني كاين ميتشاف. راه مجاب تاع بغيناش ندخلو للداخل، اللي بلا دابا بغا يشري ولا شي حاجة يدخل للداخل كاينه مجاب. هنا ما كاينه البلاصة فيها العائلات وداكشي، بقينا جالسين نبقاو قراب الطريق، واش لا بغينا نمشيو بحال شنو ما لقاوش راسنا غرقنا. دابا دا غير الصيف اللي خاوية والعشيه، دابا 7:30 ديال العشية، يعني دا تخوى، يعني وقت الشتا اللي كتكون عامرة بزاف. الصراحة هي زوينة، ماشي شي غابه اللي موسخه، كاين بلاصة الالعاب فين يلعبوا الدراري، الا بغيتي تلعب شي ماتش ديال الكره عاوتاني كاين terrain، بغيتي تجري، بغيتي تريني. اول مرة كنجي لها في الصيف كتبان جاتني زوينة الصراحة، احسن من الغابات الاخرين، يعني كتكون جالس ماشي جالس وحدك، معاك الوناسه. ايه سير سير بلاتي لا تنعمر كليباش على عطشانين. يلا اشرب. اش.